لومي نجزار السنة حنت عباي حتى كان حتى نقدر اللي معلتيو أو قد مساواتن محبرة سمن كوينا ننقرأ صبق ورا نخدنا صفوف كدان إنا نجورا نايلكس تكبار كله ندحري تمالسنا مع صناعاتنا بيننا خنكون كلنا مش زلو وشت أو حسابنا حد عين تديو نحنا خندي جزينا أو قد مساوات في شخ نابلنا أو وشت أنا جن كريتها أنا أتنسأل إن محز كندي جزء يخا أتي دقاوي مثلنا نصخ مسل كله أتي وشت أو علمنا جن بناي تنقلن بناي حاسة دبنا استشفنا كلاتنا لوجتنا نحتتا لو من هنا حد عوي حقي خنقافة يقبا أبز عالم زيا زعابي دخانت ناي جنزو وي ناي نواي مسان زي كونس ناي وش تحلنا نسهنا مسانيو نحنا نسوات نمرنا كنمل نخدنو ناي قبزنت ماسك نعانا ايو مجمرات قتلنا زلو نحنا لمي كابزي ناي وشتي رخص وزينا بخامي من قدي ناي وشت أو علمنا ناي حلنا نقسنا كنا الرقاقز كم زلنا بعمق تنتنا خرئينا نصه مخان مالات فتسم جيجا زي سرح ملأخ مخان مالات ايقونن نبعلو سو اوي دخامكا ترديخا كاو كفاءتن كابتون كلن رأسخا أرحيكا أو قدم فتاريخا أو قدم مقزار اسخان بحق أنيامان النت التنورو لعمق سن البناوي لألاو النت مالتيو نحنا لمي رأسنا خنا نكحلنا سلام تأي وشت أو نسهنانا محاز أبز زمنا وعالم كمزي زبالة أو يقالسي زخنا نازلو مخانياتو نحنا ننورو لزلنا عالم كاوشت أو من النت بزل على دقاوي ترئيت زقدم سلزخنايو سبات نعخان زخفر دخا بدقة التقورو نقاريهم ينبر اتي وشت أو لبخان بيو ما يكونن ازيد ما نعنا كاو حق أنيا نسوه من النت وزينا ناب نايقبز النت عالم كنسطم عاوي صوتي فترنا له اتي ناي ماسك سنه لبنا نحنا اب سنه لبنا خريا كلنا سبات كابناي سبات قمقما فرح سلازلوم معالتاوي زتفالاليو ناي تحساسها ماسكتات يقبريو سبات رورو نخبلنا طراي انقبرو ناي حاسات لكسي وشتنا جن بچكانه يملالس خون سبات عاوي فلطات አለዎ نخبلنا طراي انزاربو زربا وشتنا جن ببادنت يملالس خون نحنا خردا زلنا ازي دغاو ماسك ازي نسبات كنتالل يخليو جن نجزار اسنا فصم كنتالل ينخل نحنا بدغ نصحات مسيلنا نقرب كلنا وشطنا جن كفات انت حزيلو اتي زعابينا حلنا خوينات وشطن ايزولا ازي دما نامرنا سلامن مرغعن يخلو اتي عالم زدنقو ناي سقراطس وقتاو فلسفنا ورقاوي فلسفنا نحنا لومي نتي طنتاو عالم فلسفنا زغير عوي فلاسفه سقراطس تاريخ كنذكر لنا سقراطس كل جيزي أبعداقا أتينس ناتن قساقسة نسبات حانت عب حتو يحتم نبرا نسخا نسونت كان ننواي كان نمسبا معالتاوي تزار لخا جن نامرا خان حلنا خان نمهنات كندي جيزي تزار لخا نسو زمهرو زنبرا عبي حقي حدثب أب عالم زلو هابتي كله انت أكبا وشت أوي حلنقو صدقن نسوهن انت زيكون نسو باريانا يجزارسو كفاتيو نحنا كابزين مهارو حق الله نسهنا مالت دقاو صريت راح زي كونس اتي وشت أو حساباتنا كاب قيمتا كاب بقل كاب ناي سبات تنكولن صوري كتكون تلخايو نحنا وشت أو نسهنانا حليونا حقانيا سلام كنركب انت داخوينا ازم السعو سلست عبيت نطفتات او وشتنا بسفحو كنستستنومن كنستبللومن يقبع قداماي كاب قيمتان بقلن رأسنا مصراي احنا خرد زلنا قيمتا محاز مالت نبعل خامر زستيخا اتي زبدلك كاسبن خموت كم صباي مالتيو حاده سب انت بديلكا نتي بدلو وشتخا اصرخا كتنبر كلخا اتي زي نصح حساب نعخا ايو زبلاشوا كازلو حاده سب انت بديلنا نتي بدل وشتنا حزنا كنبر كلنا اتي زي نصح حساب نعنا يزبلاشونا نحنا نسبات كنمحر كلنا نعاتم كربل زي كونس نتي ناي جزار اسنا وشتو عالمنا نمهنات ويكع نمنصها كنبل اينا نغبرو نصحنا زجمر كابتي ناي ممحار حيلي كالاي حقانينت اب صوتا حقانيا نصحنا لنا نمبال سبات اب زيرو اينا بوتا منم مسانا اب زي بلو صلمات كفلتات كوينا ان حسو حساب نصح كخون كلو طرايو اب قدم كاميرا وي اب قدم محبرسب صبو مخان قليلي
እቲ ሓቀኛ ፈተና ግን ሰባት ኣብ ዘይፈልጡሉ ወይ ከዓ ሰባት ኣብ ዘይርኡና መንገዲ ሓደ ክፍኣት ክንሰርሐሉ እንኽእል ዕድል እናሃለወና ንሕና ግን ስለቲ ናይ ውሽጥና ቅዱስ ሓሳብን ንጽህናን ክንብል ኣይፋሉን ክንብል ከለና እዩ። ንሕና ነዚ ጽኑዕ ባህሪ ክንሃንጽ ኣለና። ሳልሳይ ካብ ናይ ውድቀትን ቅንኣትን ድቃስ ምምጻእ። ንሕና ውሽጥና ነርክሶ መዓልታዊ ንሰባት እናተዓዘብና ስለምንታይ ንሳቶም ረኺቦም ኣነ ዘይረኸብኩ እናበልና ናይ ቅንኣት ስምዒት ውሽጥና ክነግስ ከሎ እዩ። ቅንኢ ንልቢ ከም ዘፍስስ ዓብዪ መርዚ እዩ። ንሕና ክንነቅሕ ኣለና። ናይ ሰባት ዓወት ንዓና ዘኽስረና ነገር የብሉን። ናትና መንገዲ ፍሉይ እዩ፣ ናቶም መንገዲ እውን ፍሉይ እዩ። ንሕና ንሰባት ብንጽህ ልቢ ክነድንቕ ብዓወቶም ድማ ሓቀኛ ውሽጥና ክንሕጐስ ክንጅምር ኣለና። እቲ ውሽጣዊ ዓለምና ብብርሃን ይምላእ። ምስ ገዛ ርእስና ሓቀኛ ምዃን። ንገዛ ርእስና ካብ ምትላል ክንወፅእ ኣለና። ጌጋ እንተሰሪሕና ተጋጊዐ ኢልና ክንኣምን፣ ድኻም እንተሃሊና ድማ እዚ ድኻመ ኢልና ክንቀበሎ ኣለና። ናይ ሓሰት ምስሊ ንምስራሕ ካብ ምጽዓር ወፂና ነቲ ዘለና ሓቀኛ ማንነት ክነነጽሮ ኣለና። ምስ ገዛ ርእስና ሓቀኛ ክንከውን ከለና ኣእምሮና ካብ ዓብዪ ጸቕጢ ይዓርፍ። ንሕና ኣብ መወዳእታ እዛ ዓባይ ጉዕዘና ክርድኦ እንግደድ ሓደ ዓብዪ ተፈጥራዊ ሕጊ ኣሎ። ደጋዊ ሃብትን ስልጣንን ክጠፍእ ይኽእል እዩ። ሰባት ሎሚ ዘድንቑና ጽባሕ ክፈርዱና ይኽእሉ እዮም። እቲ ምሳና ዘይቅየር ጽኑዕ ሓቂ ግን እቲ ውሽጣዊ ሕልናና ጥራይ እዩ። ተመልካቲ ንድሕሪት ተመሊሱ ብሓቀኛ ሕልና ምስ ዘስተንትኖ ኦህ ዝገርም ትምህርቲ እዩ ዝብለሉ ዓብዪ ምስጢር እዚ እዩ። ውድቀት ክመጽእ ከሎ ሰብ ንጹሕ ሕልና እንተሃልይዎ ተመሊሱ ክትንስዕ ሓደ ሰከንድ ጥራይ ዝወስደሉ፣ ምኽንያቱ ውሽጡ ጽኑዕ ስለ ዝኾነ። ንሕና ካብዛ ሰዓት እዚኣ ጀሚርና ነቲ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ናይ ሓሶት፣ ናይ ተንኰል፣ ናይ ግብዝነት ደመና ሙሉእ ብምሉእ ክነንግስ ኣለና። ነቲ ፈጣሪ ዝዓደለና ውሽጣዊ ሓይልና፣ ነቲ ብምንም ነገር ዘይትካእ ወርቃዊ ሕልናና ብንጽህና ጥራይ ንሓሉ። ዓለም ብደጋዊ ጫውጫውታ ክትመልእ ትኽእል እያ። ሰባት ኣብቲ ናይ ፍርዲ ዓለም ክናወጽ ይኽእሉ እዮም። ንሕና ግን ማዕፀና ዓጺና ነቲ ሓቀኛ ሓይልና ንጽህናናን ሒዝና ንቕድሚት ክንስጉም ንባዕልና ክንመርጽ ኣለና። ንሕና ንመንነትና ሓረ ክንገብሮ ኣለና። ንሕና ንመንነትና ሓረ ክንገብሮ ኣለና። ብዓቕምና፣ ብኽብረትና፣ ብመጻኢ ሕልምናን ዓብዪ ዓወትናን ሙሉእ ብምሉእ ክንኣምን ይግባእ። ንሕና ካብዚ ሕጂ ዘለናዮ ስምዒታዊ ቃልሲ ንላዕሊ ኣዝና ዓበይትን ሓያላትን ምዃንና ድማ ውሽጥና ክኣምን ኣለዎ። ሓቀኛ ምርግኣን ናይ ውሽጣዊ ንጽህናን ንውሽጣዊ ዓለምና ይኹን። ክቡራት ተዓዘብተይ እዛ ቪድዮ እስከ መጨረሻ እንተሰሚዕኹምዋ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብና ይኹኑ።